السلام حباباتي وخواتاتي وبناتي. اليوم غادي نقدم لكم وصفه تاع قلب اللوز ولا الشاميه. ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم كامل بخير. نفوتوا الى المقادير. عندي هنايا 6 كيلات تاع سميد خشين، شوفوا النوعيه تكون مليحه. عندي 3 كيلات، الكيل اللي عبرت به السميد نعبر به السكر. ندير 3 كيلات تاع سكر، كيله تاع الزيت، كيله تاع ماء زهر، عندي علبة ياغورت طبيعي، لافاني وقرصة الملح، والشربات نديرو 6 كيسان تاع ماء و3 تاع سكر، ونديرو قطعة تاع الليمون، ونفوتو ان شاء الله الى طريقة تحضير الشربات. في الشربات نديرو 3 كيسان تاع سكر، 3 كيسان تاع سكر ولا 3 كيلات تاع سكر. الكيل اللي تكيلوا به السميد تكملوا به كامل المقادير. انا كيلت بالكاس، نكمل بهذا الكاس. عندي تزاوج والكيله الثالثه. نزيد ندير 6 كيسان تاع ماء. بسم الله. ها هو الاول، الزاوج، الثالث، الرابع، الخامس، والسادس. هنايا ندير طرف تاع الليم، هنا نديره فوق النار. من يبدا يغلى نحسب له 15 دقيقه ونطفي. هنا الشربات تكون واجده معنا ان شاء الله. انا هنا غادي نديره يغلي هو الاول باش يبرد لي، ومن بعد ان شاء الله نفوتوا الى طريقه تحضير الشاميه. هنا بسم الله نفوتوا للطريقه تاع الشاميه. كما قلت لكم هنايا عندي 6 كيلات تاع سميد، 6 كيلات تاع سميد، وعندي 3 كيلات تاع السكر اللي عبرتهم بنفس الكيله اللي درت بها السميد. خلطوا كامل المقادير. هذه الطريقه تجي شابه، تجي هايله، جربوها ما تندموش. هنايا لافاني اختياري، اللي بغى يديره واللي بغى ما يديرهش، خاطر غادي نديرو المزهر والقرصه تاع الملح. نخلطوا ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس ليصلكم كاع جديد نديره هي يوصلكم ان شاء الله، وبارطاجوا لي الفيديوهات تاوعي. ربي يجازيكم. هنايا ندير الكيله تاع الزيت، ونخلط. ندخل الزيت كامل. الشاميه كاين شحال من طريقه، ماشي غير هذه. ان شاء الله تنعاود ندير لكم طريقه واحده اخرى. هذه الطريقه السهله. شوفوا خلطها مليح. لكم كاع الاسرار تاع النجاح تاعها باش تنجح لكم. هكا هنا كي دخلت الزيت كامل ندير البو تاع الياغورت. هنايا كاين اللي يديرها باللبن، بصح باللبن ما تجيش، سيرتو في فصل الصيف اللبن يحماض. هكا بصح بالياغورت طبيعي تجي مليحه، يجي فيها واحد الكو هايل، واحد الكو مليح.
هاكا ندخل كامل المقادير، خليها تدخل في بعضها بعض. كامل هنا بعد ما دخلت كاع المقادير دخلتها هنايا، نزيد الكاس تاع المازهر ولا الكيله اللي درناها، اللي كيلت بها السميد وكي كملت بها كاع المقادير. غير هاك دروك من غير هاك بيديا بصباعي، عفوا بصباعي هاكا غير بالصباع هاكا. المازهر خيروه تكون نوعيه مليحه باش تجيكم الريحه، ولا كان النوعيه مش مليحه زيدوا فيه الاكستري تاع الاخر تاع المازهر. هاي نبيع الاكستري هاكا. انا هنا غادي نجيب السنيد تاعي ندهنه بالسمن ونوريكم الطريقه. هنا كيما راكم تشوفوا خواتاتي، بعد ما دهنت البلا درته بالسمن، انا ندهنه بالسمن باش يجي فيه غو شباب. قسمت هذه الخليط تاع الشاميه، قسمتها على زوج هكا، ندير النص الاول هنا ونسوي هكا تاع في السمن. تسمع ما تخافيش من تشوفيها رقيقه، خاطش هذا سميد وغليظ، غادي كي نسقوه بالشاربات غادي ينتفخ هكا غير بشويه هكا. سيوها ديروها في رمضان ان شاء الله، ولا سيوها قبل رمضان، شوفوها كي تجيكم، اكدوا تجي ناجحه ان شاء الله. هكا غير بشويه نمشي هكا. انا غادي نكمل هكا بنفس الطريقه، نمشيها كامل ومن بعد نولو ان شاء الله. راكم تشوفوا هنا خواتاتي، بعد ما سقمت كاع الشاميه انا هكا في السنين، ندير هنايا هذا الكاوكاو اختياري. لا عندك الكاوكاو ديري، لا ما عندكش ديري نواه كوكو، ولا ما عندكش خليها هكا. انا راه عندي الكاوكاو هكا هكا، ندريه من الفوق باش يعطينا غو شباب هكا. انا هنايا نغسل يدي وندير نكمل غير بشويه هكا غير بشويه، نغطي كامل داك الخوكا اللي درته هكا غير بشويه. ساحفوها
انا كما راكم تشوفوا هنايا غادي نكمل بنفس الطريقه، نسوي هنايا كاع السطح ومن بعد نوريها لكم ان شاء الله. هنا كما راكم تشوفوا خواتاتي بعد ما سقمت كاع الشاميه درتها من الفوق وسوي راني هكا راني نسقم فيها اللي هكا بالمغرف نسقمها، ما تخليش هنايا هادو كلها هنايا خاطش ينحرقوا ويجي فيها قوم تاع الحريق هكا. هكا سيوها وعطوني رايكم في التعليقات. هكا ومن بعد نجيب هنايا نقسمها غير من الفوق من الهواش حتى لتحت. شوف شعلت هنا والتزيين اختياري، عندك اللوز ديري اللوز من الفوق، ما عندكش ديري الكوكاو وتجي شابه بالكوكاو، كل واحد على حساب طاقته وعلى حساب الشيء اللي يكون عنده. انا هنا يعني دايره الفرن اللي دايرته يسخن على درجه 200 وندخله يطيب، وان شاء الله كي تحمر وطيب راني نوريها لكم ان شاء الله واجده. انا هنا غادي نزينها، عندي اللوز نديرها هكا حبه تاع لوز تدخل كامل المراحل ان شاء الله تنجحوا فيها، تجربوها ان شاء الله تنجحوا فيها. هكا انا هنايا غادي ندخلها للفرن الطيب لين تحمر لي ان شاء الله راني نوريها. كما راكم تشوفوا خواتاتي بعد ما بردت لي الشاميه هيا لا قدامكم جات هايله، جات ما شاء الله، جربوها ما تندموش عليها. انا عطيتكم الكيل بالكاس، واللي عندها سني صغير تكيل بحاجه صغيره فنجان، واللي عندها سني كبير تكيل بغرفيه، وكل وحده ودير على حسب السني اللي عندها. ونعطيكم انا الاسرار تاع النجاح تاع الشاميه هي في الطياب. اللي قلك طيبيها مليح اللي قد تجي ماغون باش السميد يطيب، خاش كاين اللي يتبعوا الوصفه ويديروا نفس المقادير بصح ما ينجحوش. علاش؟ يطيبوها بيضه كيما نطيبوا الكاطو، هي لا ما تنجح لكمش الوصفه. جربوا هذه الوصفه كما قلت لكم وطيبوها مليح ما تندموش عليها ان شاء الله. ولا عجبتكم الوصفه ديروا لي جيم وابونوا في لاشين باش نزيدكم المزيد من الوصفات، وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد. والسلام عليكم في فيديو اخر ان شاء الله.